ولاني ربيته بالحلال، ربي ملي مات باباه زاد بزاف، وليت ما نحملش. أنا مريضة من صدري، عندي السكر عظامي يطبعني، نطيح هكا على الباب يطبعني بالله حتى نعود ندخل عند جارتي ويقول لي أنا ما نخافش ربي. هذا المرة قلت له خاف ربي، جن ربي راه داير لك الساعة، داير لك النهار. قال لي انتي تقولي هكا. خو راه مريض دوكا، ملي رحنا هذا السمانة هو طايح والو فريش. من بعد قلت له واش بيك؟ قال لي انا مانيش راجل، كيف ما قدرتش لهذا. قلت له الله غالب، والديه ما قدرولوش، الجيران ما قدرولوش، شيخ الجامع والناس كاع ما يهضروش معاه، صحابو ولا جيراني ولا اختو الصغيرة حكمها السكر، حكمتها القواطر. قالت لي خويا هذا في بلاص ديبا كيفاش يقول لي هذا الكلام، وتقول له علاه راك دير لنا هكا، علاه كدير لنا هكذا.